يا جدعان، يا ناس، يا عالم، انا سامع صوت غريب جاي من الجبل. الصوت ده مش طبيعي، اكيد في غوريلا بتتمرن فوق. هو كل ما تسمع صوت تقول غوريلا؟ ده بركان يا راجل، بركان بيفلفر كده عادي. بركان؟ يعني ايه بركان؟ يعني هنولع، هنطير، هنتشوش تيه؟ يا نهار اسود، انا لسه جايب انجيره طازه. احنا مش هنتشوي، احنا هنبقى مشويين ببهارات طبيعيه اورجانيك. فهمت؟ اورجانيك. قوم نستخبى تحت السرير. خلاص واضح البركان هيولع. طيب بص، هسيبك تستخبى وانا هعمل حلقه يوتيوب يمكن حد يشوفها وينقذنا. تعالى معانا نعرف الحقيقه من حسن فاروق على قناه رساله ضمير عشان نرتاح. مستني ايه؟ يلا بينا بسرعه. اهلا بيكم يا جماعه. النهارده هنتكلم عن البركان اللي قرر يعمل ابديت من غير اذن. اول سؤال لازم تساله لنفسك، هو البركان بيزعل من ايه؟ يعني هو فجاه يصحى من النوم ويقول لتا انا مخنوق؟ لا يا صديقي، الموضوع اعمق. تحت الارض في عالم تاني، في غرفه كبيره مليانه صهاره، حاجه كده بين الشوربه والحديد المنصهر. الصهاره دي طول الوقت بتتحرك وتغلي وتزن على الصخور اللي فوقها، زي واحد ساكن تحتك وبيشغل اغاني بصوت عالي ويقول لك هتطلع هتطلع. لما الضغط يزيد الصخور اللي فوق ما تستحملش، فالبركان يفتح بقه ويقول لها مساء الخير يا عالم. لافه تطلع لفوق ودخان يعلى والسماء تبقى اسود في برتقالي. اثيوبيا فيها واحد من انشط براكين العالم، ارتا اليه، وده مش بركان عادي، ده عنده بحيره لافا مفتوحه شغاله زي غلايه شاي بس على نار شيطانيه. اول ما البركان ينفجر الناس تجري، مش تعمل لايف ولا حتى لايك واشتراك على اليوتيوب وتيك توك. يلا هنعمل ايه بقى؟ امرنا لله ونكمل موضوعنا.